مرحبا. اهلا. انا الدكتور عامر. اهلا دكتور. عفوا، الشيخ يونس موجود؟ للاسف مو موجود. انت متاكدة؟ طبعا متاكده، غير اني بنته. بس اكو موعد بينه وبينه الساعة 2. عازمك على الغداء؟ وانت ياهو يعزمك على الغداء تصدق؟ شنو قصدك؟ انت يراد لك وقت كلش طويل حتى تتعلم على عادات القرية. يعني كذب علي؟ لا، كذبه بيضة. وبعدين ترى ابويا يوميا يعزم نص القرية على الغداء وما حد يجي، لان يدرون العزومة كلاوات. بسيطة. العفو. ممكن تتقبلين هاي باقه الورد مني؟ طبعا مقبولة منك. هسه انت يعني ليش عزمته اذا ما تريد تطلع له؟ وليش ما عزمته؟ ما عزمته، هو اللي عزم روحه ووجه. هاي هو جابها؟ اي هو جابها. مبين عليه شاب حباب ومرتب هيك وما راد يجي وايده فارغة. هو دكتور. جيبيها تفيد. يا هادية.